تاويند هكا في حداينا كي يزينن صراغين طون بوبليك لا بلاص بوبليك يعني العباد تروح نكواردينا توقع ناكل اش السبب باسكو قرص انت السحارين اش دابا تسحار باسكو الموين اج الكريستيانيزم يخدم كريتيك كوم سا ابري تدير مثلا مزيان كان تقشيس تلزينيتو بات الدور المخ خلال الغاشي ميم لي بريترني براسينها صافيك يزدغيت لو ديابل يميت دور كاربوخي دونك زيارت دونك تسحارت سيتين سورسيار et ben il les brûlait tout simplement parce qu'elles sont belles tout simplement mais c'est exactement c'est exactement là on n'a pas avancé مثلا on n'a pas avancé c'est pas parce que ça زعما بورتابل نتنهار نسعق لافيون تبقى بك شويه mais moralement on n'a pas évolué depuis l'homme des cavernes مزرعه كان مزرعه كان وعاد نفغ يثقي باغ اكزومبل الا لقيت شهر ولا قاين ولا تشاغ يطمع على جالوزي وهني في لي غوف ساقه وعاد نفغ شواراكي هاثني هي مسلاين النغل الشوال في فرنسا هذه يمكن ان عرضت نفهم لخاطر قلا جيوث التسويح اني ذا وركي تسليك نيذري مني ni le crayanish ni rien, plus rien n'a du pouvoir en ce moment en dehors d'une clairvoyance نغ أدنو غير وفيد خط سيوي وثيد تقلن الغاشي أقلع بندون عاميناكي نوالا كلش زات ورننا الدقيم داغن من تزرع بالهضر يشبحن داغن إز أدوي باسكو ديجا دي زوارا بلي ريان كو لا بريزونس ينيك الاجي سور تو لونيفير ماشي كان لونيفير ديجا سبحان الله من بعد ديجا ريان كو دون لا فامي لي فوازان الفيلاجيك لا كومونيك تمورتيك إذا غن مزوارو دانا نبدا ندوها شطوح هذاكي ما إلا وين تبعنا ميتسورا بلي قلاغ ميد نقار لحظورة ميكي نتارا نفهم لا خاطر نفاد بلي الدونيت الحافو قرو قلاغ نحضر بلي صدر نفغاد نيني اول النغ ذي السواح تمثاقي عندنا ولا كلشي لحو على لونفير اي بي دا نكوني من ابوردي السوجي دو ليكزيستونس دان ايتر هيومان كومون il agit اشود نفوا بلي يصحى اشود نفوا بلي يصحى راه ان ود انا فيد نفوا اما نفوا دا فريد داغن يتاون من بعيد اكيد وينو نتاوي راه اي رد نتمسيره فلاس هاد المسلاي لخاطر ولاد نكون زريق دونك ما يلحم راه معني واش صغار الحرام اسف كيخصنا الدراري سنا غادا الهريس يدري من كيسنا يسفو قاسي زرف لون يمدوكوال تيمدوكوال ساكي بغا نخدم يعني فيديو في هناك في ذاك تمثال لو كان تقيم كي يدير ما تسقرا الفيديو هاكي كنسي يقراونا تربو متاع الصعب رينغوري هاكي مشيد بي سلخبار مكول كي ملايين يون دي سوالي تليفون دي مفرقه كذي ولا سي نتحذر مانيش ودنوفا ولا كيزيك قارنت يعني الجدودنا نوفا دوال قارنك تهلا كيمانيش تهلا كيمانيك المانا بوال تهلا الحاجه يصدر برون سوان دو كيلك شوز دير برون سوان دو توا ميم نو برون سوان كي تهلاي مي كي وشي قرا تحذر صدر تحذر كي سا سيبوز توجور كوم كوا يا ان دونجي معاك صدر ما فهم لك اني يعرف الكاف نعرفو واش هو حذري ماني كتغري صدر يا توجور ان دونجي مي اش غيبغي نرمي نبدل ميم اللونغاج كينا خاطر السواح تاكي بلاد ماري توالي يعني تمثال فين كي سورتو ماري اللي يسمح ساسي كي انا يقرا فين يدجن يمزورا يزمر دياف كرا كنتريري تفكرا يسقسين
ثورة يعني لو كدني الحاجة كي ماشي طاسي قزران تيكلتني دن ثم ثنقاروث اسمك تبغى ليفرني لا كابان دي زوغر يسقسي داك كي عبد الله في يوم ضاغ كني تمثلت إنه كومونسا في صدر يون ديري هذا العادي يتواضع يخدم شغليس يزدي يصواتي ذات تفض كل بروبليم ممكن دوت فلاس دغلين هذينا يعني لا فيريتي بون كي نكتب توت ان ليفر في الشغل كي مي بور لوي دوني ان ريبونس كي يعني دو تاكو تاك نغاس سيت اون فيبراسيون كي قيدني على التلفزيون خلا لعبه دابري ندير نداش المعنى الهضره كي الساقي او نتفاهموا غاين فايف صدير مدن يعني صح خاطر لو كنت فاهم ديما سلاقي شكو طاس لهنا غادي غادي مام فولاون قمدانين فاش تدرين كدينا باللي افيك قران كل ما كي فارقنا التليفون غاشي نتحاذر يمانيك كدينا بنادم وفونا ذي حاذر يمانيس حاذر يمانيك في يمانيك اش درنا مع ناس ثورا يلا مذن دي الدونيت كرا بوين دي خلق ربي كرا الخلق يلان ريانك ديجا لا بريزونسيس نغ لي كاليتي موراليس نغ اودميس نغ خدماس نغ مكانيس نغ ندايلا نغ ندايدا نغ شو يتخميم ديجا son existence, tout vertiscan, Télétiscan, elle agit sur des milliards et des milliards et des milliards de régions, entités, éléments, substances de l'univers أكن ما يلاغ بلا ما يفاق بلا ما يزرع seulement sa présence agit dans toutes les directions, dans toute la région, puisqu'il est vivant, puisqu'il dort, donc il émane des choses, il reçoit des choses, il vibre, il émet un mouvement, il se douille des régions, des entités, des éléments, des forces, des énergies, ou synthésinarak نتاع. Par exemple, si on suppose بلي لعب نديري يزدي يارع il est méchant أمكانيس ذي الدونية la présence dans le monde déclenche, agit, crée sur toutes les régions des choses négatives, des choses désastreuses, des choses ternes, mauvaises, تراحنت يرنا نتا ويزارع ويديز ديزين داغن وزرينا راه مي الزمر دا صفيق ديال شوارعكي ما إلا ذوين يتحزبن ما إلا ذوين يتخممن ما إلا ذوين يتحبرن يسحساف يتسالف نت ذي الميزان يلي يزمر هذا يسريح نغادي يوالي نغادي ياويس الخبار باللي ياكني الطروق يلي غادي ياويس الخبار فرونشمون خلا الشغل اللي يحلوني دونيت اما انا بويسك ولاش يدهم كان يزارى باللي خلا الشغل قيامن ذي الجراس اسكي بويت الخبار باللي لاجي نيجاتيفمون سور toute la nature et tout le cosmos. من بعد يوز الخبار أسني مريض تاع وذو أشو ذا المعناس صافي دير سكوتشي نوري يتنرني التفضل كاغد قاضينهم كان وغادي يدير قاض البونت وغادي يدير قاض ساشي وغادي يشطح كامل يبقى ذا وذو أبرا وذو نادي تاع مثلا ذا بونت مسألة أبري مسكين ور يزمير أثيكس ور يزمير هاد يروج إلي بومباردي إلي إكرازي
التفوض ديريه على كروايض المعنى ودي بويا الصخبر بلي نتاعوك هي السبع نتا دي بروفوكين لي فورس كي اوستيل دي زين فلاس اتغضض اما كنسقارن كون يتغضض يهود الجماع من كل جهه اثكاث من كل جهه غتبومباردي اذا شتني اذا شاكني دي جفدان المعنى ثورة مثلا نهضر دا افوفوذو انرنان هذه غادي تعطيح في اللاش إزما دي غادي في اللاش ماض شاه يسرحن ولعب هذوك ليكس كان نصوضات سي كوم سا أين تخدمض تغلطض أين تزرعض أتنجرض أين تنوض ذوين تخلطض يوباس خاطر يضر الدونيث تك الوقت خلاص يقارن بلي الزور حاجة براك نكدم غي ان براندير جبد هذيس باش هذه مو الخط اذا قارص لا ناتور لا ريسبكت لي سيكل استوي كل حاجة استوي اللي يتمقي مي هeureusement مي يطاريفي كي نقارنو لنا سيبوزون مانتنون بلي ذرعا ذلعاجي ينوان الخير ولي يسدا حنين لي كونسيون بلي يخدم في لو بيان يخدم في تفاث في يتحبير يسلام الربح يمدن مرة توت ليمانيتي اي بان ديجا لا بريزونس سكان داكي سي لو كوتي نيرف la présence scan a agé sur des millions et des millions et des millions et des milliards d'entités, des régions, des éléments favorablement, bénéfiquement, merveilleusement. Et les choses s'accumulent, se renforcent. Elle m'a dit, ouais, أدي جوجل فلس الربح هكذا الخير ندوريث كونترمون أوين يتناولن رفوذو باش هذه مغربة لا فان تلاحى غرس وين ذاغن راه يتناولن نغيفا نورير في بحيرث سي ترى لوفار تينقش تيسوسو سي تسوامان ستاول كلمات بالجوجي داوض هذيك الفاكهه سي تسوي تزار وكا سيدي غادي واش نربح لي الدوليت هذه غير متام ديف هادي ويد الشرا نغطو ماطيش نغي فلفل وين ديو فاكو ذا مزوره وين ودي فيك غاسيفك ينغرد الخير فلاس لخاطر إلا قد تظلم بلي الشغل كيف الدون كيف ذرن دونيث سيناريونيس ذيك ربي الخير هاثني هي مسلاين نغل الشغل فوي فرنسا هذه يوكن أنا رضنت نفهم لخاطر أقلا جيوث التسويح أني ذا وركي تسليك نيذري منيش ني القرايانيش rien, plus rien n'a du pouvoir en ce moment. En dehors d'une clairvoyance, نغ أدنو غير وفريد خطر نيك وفريد نغدا وفريد القرايس دا فريد سيوي وثيد تيقلن الغاشي أقلا بوندون عاميناكي نوالا كلش زات ورنا نوالا ليكيب كي غاني on la change نوالا الدونيث لحاف وقرو سي incroyable ce qui se passe ولا شور تقولي ني البيستون ني دريم ني الدراع ني ريان جيتو ريان واش يقيم ادنى وصل الاخبار انا قيم طونك ثلاثة فاث طونك إلا يطيج identifions-nous à la lumière identifions-nous au soleil identifions-nous à l'air
ايدونتيفيو نو الو كاين كيقال بي واتر إذا نغزان ديال القاعة يرن نظار ستلقي ما تلمست وقرو ينق نيكس دي طيش اني لي مون دو لوميير نو ترافيرس سي اشاغي سلكن سوى ليماجيناسيون نق سوى العقل نق دي فوا تقصراك ديال السينا حذر كان العقلي زيك تلاغي مفهوم ترحم ربي متكرك مية غادي يفكر ربي العقل ما راه زرد باللي seulement l'existence de quelqu'un agit sur tout l'univers entier sur tous les éléments jamais تحقر ضيون الدنيا même pas تيطفت الرياح وراح تفهم انك ثم قروض وراح تفهم انك مشطوحه تشي زان élément qui existe. C'est comme un bon sportif, un funambule, et il évite de tomber. Comment? Par l'équilibre. Donc, tout ce qu'on cherche, on connaît, c'est l'équilibre. Ce n'est même pas la résistance. La résistance, ce à quoi tu résistes, il persiste. ما نظر نكوني باللي اش تنولات la présence نا elle agit sur la terre, sur les plantes, sur l'eau, sur l'air. ماشي سيو ما تخمج الحاجة راس نفيق. إلا قد نظر باللي on peut c'est-à-dire نزمر on y est pour quelque chose jamais يون يمكن يخطيني. العقل ديالك ديجا دي فوا تولد يون لوراني نسنا لا فيبرانس كيما ندو لوي تولد ايغور باسكو داخل ديال التفاضل فاهم شنو غادي ندير نكون زعما نقرص بلي انت عايشين دون زي سوسيتي مودير مرايلي ستادير ونفكر مكدنا ونحوذها الحيوانات ونحوذها لي بلونت ونحوذها ماني الا نرفنا ونحوذها لونفيرونمون اش المخالف الا نيرانا ديال الحيوان فهاد المبرد ديال الحيوان يعني باسكو الحيوان ستاني سباس ونظام خاطر خلا برازو باش كاين الحيوان ولكن الحيوان نورينا ورا كنكونوا تخاومنا لا ممكني وسحنا راه دير الحساب ديفوا نكونوا برازو ما هو برازو ان انيمال بلي سين غاشو يتغاضان غنسرقي جيت ومن تاغي يحوسها ما بوق راه حني سون فو دو تو سا الى اوتر شوز دونك كنيك توالينا كاين الحيوان دونك ميم دي فوا بارازوبل صدر كي يونا بارازوبل فيه مالا باسكو داغ يونا كاين بارازوبل حرجدوش ناس تيتروكلي مي اون فيرتي دونك كنيك تيكسبريمين ايماننا c'est-à-dire on se révèle par le langage que nous utilisons كانك ما بغات تزر يون اكزاكتومون c'est-à-dire شي ناس داخل البوليس ولا شي هضره فيا il se révèle avec son langage ainsi de suite كل شيء par exemple كاين وين دار كتصوب فوي مريت سف يتولي راه بهذه نافرا دخان وخم بوفا ما شو مي اون فيتي نتسا غير جالو نتسا لا خساره خلص زرق سود الاركاز بريد ابري يشطح كتسود على برا كي او قلت سودنا بريد ماشي عيب هذا تكسودنا بريد دونك شوالي نسخمم كل شوالي نخدمو كيف عينا دون ان اسباس سبتيل اون اجي sur tout cet univers-là, un jour, on le récolte. C'est pour ça que par exemple les vibrations, on a les émotions, donc c'est pour ça que c'est-à-dire Bradem, mais ils toujours bien, c'est-à-dire de خير طمعنا ainsi de suite des trucs comme ça يكون معنا là خاص يقيم parce que the will of d'abord il se renforce il sera de mieux en mieux et c'est sûr et certain باللي
هذه هو البروميي بري. Même bout de savoir, moi je te dis la vérité, franchement, notre vie va prendre un sens, il va prendre une nouvelle direction et une félicité que vous ne pouvez pas imaginer. Vous ne pouvez pas l'imaginer. Restez dans le bien, c'est-à-dire قيم ديال البيان وزعما سي كوم سي باغ اكزومبل مرة تفض لافيو او فات مولا نداس هاد لي فاكونساك العالي كاين شي هو تيماجين ديال البروسبكتيس شو من مالها وظهر ديال الصباس سي اوتر شوز ما rien à voir. Tu peux pas imaginer اللي قاولنا. Ça n'a rien à voir. Tu peux pas imaginer la beauté qui te rajoute. Bien sûr, le c'est vraiment vous tenez à améliorer votre existence. C'est-à-dire, mais là, l'amélioration de notre existence nous intéresse le plus au monde. دوكي يعني فلان يكري مرزي يلاون في جوج دورو جيت انت اخذت سهله سي دريمان كيسينا يوسف قاسي تقصدك يوسف قاسي ديما نديرو حنا غورس يبغى تيوسخ السوق يعني الياس الياس الدري بغا تيوسخ باسكو جوست باسكو يوسف قاسي الزعيم ايتو الناس تاني والله روحها زعما يرسم الزعيم روحها غورس الناس والناس ورا الناس تراسخاش سنه الرياضيين الناس شفا بلي نيسو كسين غارة إنياس أمشي كيسين غارة إنياس تخضعضي إنياس تكتنكني مي تدردر ميكس اللي كيا ردرغاك سنة ترياجين الصندية سيكت راسي ما كيسين غارة با دوران دوك السوق دوران دوك الغاشي يسحق ربي مثل ما سنة واكي إنياس والله رسي الهبرا ما فات والها إنياس يميد وكيلان الناس ثلاثة كيدري من ريت ستة الناس هو الناس ينيد وكيلان سي الفوا شفت غادري من قد غادي الناس يدري من الناس كني با خلط يحكوا لك ولا حاجه مثل الناس كني دارهون اي بريخ بس الناس كانوا ويزر مقار ثروث الحرار جبدنا مسمار والدراين وكانوا ويزر مقار ثروث الحرار يجبدنا مسمار والدراين ما ديك الشي ورهون العار موتك ذا العار ما تجعك راين ها خصنا الترياليني أدى غير هنا سيد ريمان دونك فوالا جيت أخذ هنا سيد ريمان كنت ريا تروح أكيد خاطر يا غار كتشيني تفض ديجا فريد تافات تقلك تفض فريد نرفاح وتشجع راك كي تنجع ورا ميكي يفون تو داسناك بروفوكين وزران بلي فون فيريتي نكونو نا با فريمون ايفولوي ديجا غير الموين اج تاويند هكا في حداينا كي يزينن صاغين طون بوبليك لا بلاص بوبليك يعني العباد تروح نكواردينا توقعنا كل اش السبب باسكو قامس نتسحارين اش دابا تسحار باسكو الموين اج الكريستيانيزم يخدم كريتيك كوم سا ابري صدر مثلا مزيان كان تقشيس تلزينيتو بات الدور المخ خلال الغاشي ميم لي بريترني براسينها صافيك يزدغيت لو ديابل يميت دور كاربوخي دونك زيرت دونك تسحرت 60 سورسيار اي با اللي برولي تو سامبلمون باسكو سون بيل تو سامبلمون مي سي كدا نكون سي اكزاكتومون هكا غاشي يطرون سي اكزاكتومون اون با افونسي مثلا on n'a pas avancé c'est pas parce que ça m'a portable نتنهار نسحق لافيون نتوقع بك شويه mais moralement on n'a pas évolué depuis l'homme des cavernes مزرعه كان واحد نفيغ يثقي باغ اكزومبل الا لقات شاطر هو الا قاين ولا تشاغ يطمع على جالوزي وهني فيه اللي يقوف ساقه وهذا نفيغ شويه وما ينادى نخدم هاد ان فيديو في محاحذن تخدم تير لا فيديو نيف سي ان بيبل ديسبارو حكون باللي صدير يفغثن العقل سي دي بيتي ناي توز كانت ناغني سون بيليكيو يرسن اي بي دي بومسي يدير في حكلي يرنا وربونا راه شنو ربونا راه لاغن الفاكيه وكل خلاها وكل كيتا تقام طيش يرنا نفنو تسكس دارا ويطيش جناتي كاس ابري سنيكريت مع ربي داير جي في الفيديو ني صح سا اكزيست مي ابري نودو فالي تراسس تا وحق الله العظيم بلا سميت بوضا كيتحكي راك كيولي غير الفاكيه تغلي دير قاها غير ورد السنه البريفيراسيون كوكا البريفيراسيون الفلاش تي دي ترو كوم سا
daɣen لعيبه دوك لو تاعنا راه سورتو ودون الفار انا نسيت شفتو كلي باغ اكزومبل خلا الغلا كي تصد كاع القاعه ما توشط قاستو شي ضوعات تفضا ورا ذاك من روح يساعدني فريد السيقات وهذه من لقيتو حق الله العظيم بارد نكولي الجزائري مع حسن هذا كلي مع حسن يتمثل كنت تقرا والي مثلك ولا خصني نزبغ جو بو با فو مونتر دي زيماج باسكو سي لامونطابل والله العظيم تصاوضات تحكي راه باسكو جو سوي سور لو تيران هذا فاق بوليزير فاق كذا فاق تفاح غير دوك القاعه ولا جو مبارتي لي كاع ميم يفرخ وسطنا لها الخريف كيف سي لا ميم شوز يغري دوك القاعه وشوفتي ستان يحوم ولا شوفتي تفسرن كلش شي طو حقيقي سي با بوسيبل كيس كي سباس عظيم تفضل تشاتو كليه ولا ثاني ميكس قران تزيزوا أتيت تساغن السوق ساشنا لي فورك دينا بعد مع التشباك داو كلي مع هذا نصوم لي جيريتي مع هذا دوك ستوي اي مثلا دونك كما كان كوفريد نماني مدينا باللي وني الحون كوفريد تفاث وني الحون كوفريد تفاث إزمير هذيك الخف الغشي وني الحون كوفريد تفاث إزمير هذا السيده في الغشي وني الحون يقول التكفات يزميرها هذا يخضع على غاشي ضرب غير لا خطر يزرع باللي اين يخدم من عباده ديوغان ينسى غتيخلص طرا شيري لو سيت وصا فمي يدوي الحنقو في التفات يتسواد يتحزيب يحمل يمانيس دونك ما يخدمكش طوح ان الشهر يضرب بلي هادي يرفد دونك بيسك يحمل يمانيس هيدي في كاش راجل باسكو يضرب بعد تفهم مليون خاطر دي فوا ندي في كون حاجه غادي كتخدم السلم ان كل خيف كل خيف كيف يلعب هذوك الميزان ديال كنت زعما هذه الستو يلعب ولا كوميرسو يربح ثوره والله العظيم وذاك نزيك باغ اكزومبل تحفظ يخدم سي الميزان اللي كيكثر اتواضع يدير في الكيلو نتشينا ابري جست مي قبض الميزان كي ومن بعد ابري اسيد كاريو تشينا باش يصوب شي طوح كويدا كاع السيد تلقى كي والسني اللي كوميرسون فنون سيوا لي كوميرسون كيفنون سني سيوا لي كوميرسون اللي تعلي كافيولون تركتيني الحياة كما تصوضيت براك في الاسبيس ثياتني لاباشيني تبتيت باشيني ريان ديتو تسوى ريان ديتو دوكا يتمثل فوالا صدر افريد بوي الحول اذا فات يحمل مانيس دونك باين لا غيك الميزانيس يضرب لي ربي سيدي يفك سوالفن الرزات ذاغن يضرب لي سيتادير ما يجي يخدم الخير ديك الخرايون يصرف لي لابينيس دار هنا كني رادياغ سوا مليار انا كنثرض لا سويس صافي ريان سي ريان دي تو تعوض مليار دون لا بنك الاتروجي باش يشاتني تشن لا خدع ربك تشيني تقدر تربح ولا تربح الثمونه فبريف كاس تدير التخرج اتسترومبيض تسكيديفض بريو باش دياوض الحالك تفقرش تفقر شيخ مغربي تفقر شيخ مغربي تسوديا مساكيت وزينا لا ولاش ما باونيس يسفهمن ولاش وثني الصغران غد المثل بين قرناس ميزان ديال مخيس ناس شربين يتربين في زيزوا هذه التطوضة سي غير الصح on lui a mis c'est une parole poison تاقي شربوني خدميتها هذه مش حيض ناس إلا قادر نهضر عام ثاقي إلا قادر نهضر عام ثاقي تمشح مكوذا وذا تمشح لعبة تمشح أنا ميتشان كلش خاطي مرا تخدم موضوع في زيزوا اللي ثممت حاذر الميزان ارسلي قاث ما تبغى تمشح هذيك اوي البونيه غير تخلصيت باش حيثك ضريك به مش حيثك خامي
مشحت غوانون، مشحت السيما ديال كوني مشحت وزقر كذا تلقى شي كخدمة بعد دوارنا في الكيزان قرص يا راك دوار في الكيزان غدا كي تساوي نربح يكون ذي زغانا امش لونيفير اللي كونستيتيي امش تبارن دونيث امشي لحو الوقت امشي نلاغ امشي نتواخلق اي مود نتواخلق اشو مكاننا اشو نسوا اشو نسوي اي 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 كنا زران ثموسني افهمها يا با بلي غروند ريشيس مثلا يا با بلي غروند ريشيس au monde que de connaître ces choses-là. Il n'y a pas plus grand chose au monde que de connaître ces choses-là et de les réaliser. اسمع ثوض من شغلاقي اسمعنا والله شغلاقي تصبح بدا فاضي منك ليبر ni la richesse ni l'argent ni la beauté وش يزمرنك يا اخ ولا شي زمرنك يا اخ عدا فاضي مانيش هادشي تشكو نشتاقي سي توا لا ريشيس سي توا لا بوتي سي توا لا بي سي توا لا لوميير والله انا عبيه ابرا تفهم ما ضيغور ذي ليمانيتي عدا كرا الغاشي اللي قولت يسمانسن لوثني عاشن دير هنا خدمن لبغينسن دونك باغزومبل ان اكزومبل دو بيكاسو ماشي اللي عبد الله يعني باغزومبل اللي ربحنا دير اسمي مي كثوره لي طابلونس واش وزمر هادي خير الله العيب هادي قاعدين وعاشن ثم عشت نورمال مي الربحيت الجن ولا شوني زمرنا اثي ميزوري ولا شوني زمرنا اثي خدم خلا العباد هذا نتفرزهم غوندي اين تقسيطيس العبد مسعر مامبا اسمي الله ويسعر مامبا البرونا كوستيم كثر لو كان باغ اكزومبل فوق ثلاث ديانات نتا يلوري بي اتر ان بروفيت نيلسون مانديلا مارتين لوثر كينغ خلا انا مولد مامري يا شي خدم مولد مامري شي خدم فوالا العباد ورزمنا نطاغو في دريمن ورطمع علي دريمن العباد انتفض خدمة شورنسن il prend du plaisir à faire ce qu'ils aiment خدمة برومبرومون تعرضن وتصورنا راه وياض تعرضن وتسبانينا راه ايمانسن يوك ام غاتجبدنا غرسن لحقدنا على جالوزي عشان سامبلمون زران باللي اين فنون الصح في الصح زران بلي تبنون ذي ثافات صح اي بيان سور نو سوم توس ايترنال خاطر صافي با دير زعما لا لابسي دو في نتاع شي ذاكي سي ريان دي تو مي ايماجين كو tu as toute l'éternité devant toi دي قيم يسمي تقيم الفعيلي دي قيم داغن ميم تزرع بالهضره يشبحن داغن از ادوي باسكو نا ديجا دي زوره بلي ريان كو لا بريزونس ينيك الاجي سور تو لونيفير ماشي كان لونيفير ديجا سبحان الله من بعد ديجا ريان كو دون لا فامي لي فوازان الفيلاجيك لا كومونيك ثمورتيك اذا غنمزورو غنبدا ندوي شطوح هذا كيما الا وين تبعنا ميتسورا باللي قلاغ ميد نقار الهضوره ميكي نتارا نفهم لا خاطر نفاد بلي الدنيا تلوحها فوق الرو قلاغ نحضر باللي صدر نبغى نيني اولنا غادي السواح تاع مثاقي عندنا ولا كلشي لحو على لونفير بيان سور تروح تستهضر ديما في تفهمها شيني
نو. يا ولد كان اسمس حياني اليوم وقتني غدوة. كي راس تفهموا سي فري يمكن اذا غنجي بوكو دار الزمير دار غنروح تقنع غيون الا يون استهضر هي في هضرني في الدواء يون يظن وثنتي فاهمه راه وهي حوايج راه ميم با غتيزر لشغلني peut-être انت il est beaucoup plus occupé par autre chose bien sûr ça se respecte مي داغن الشغل اللي قد نقرا داغن إلا قادرين غورنا إلاق ماشي سوا وين يهضرن أفلسار العباد نا في لا بوليتيك تموت نا غيزرا غاوي ستنا كذا وا نا غاوي شحال يروح هذا نا شي يسموك لي دون السيكرو دي ديو وي ساعة نضر وتهضرن هذا غنكون إمغارن ساعة نضر وتهضرن كلش ساعة et puis dans le من aborde le sujet de l'existence d'un être humain comment il agit اشود نوفا باللي يصحى اشود نوفا باللي صحى راه ان ودعنا فيد نوفا داغنا اما نوفا دا فريد داغن يتاون من بعيد اكيد وين نتاوي راه اي رد نتمسيره فلاس هاد المسلاي لخاطر ولاد نكوني إلا وغرد نتحفظ لخاطر ولاد نكوني نوحل نتوحل شاك جور من تارا نسلكي ما نغصان نفو با دير نلولد نبود يدنا الفهمة نغ نبود ان كفيار دارجون اكي سقارن نغ نبود تاونزا بوراغ ناك ندي قرالي ذهني باق استقجرتي نيسي نو بنادم اللي تاوي بوتيتر الخبار نو باش هادي يهضر في الشغل كي سي باسكو يروات نتا قبوش ابرا ان سارتان مومون سوا اذكر تفا ترونفورسي نو غادي تكاو اما كاينش قارن ركاز هناك لو كو qui ne me tue pas me renforce. D'ailleurs, et quand je me relève, ماشي باش دارت صار خطي non دارت صار وتصغر je vais pas nourrir la corruption نغ الحرام على خاطر زريغ باللي وين يتشان الحرام باللي اللي ماني سيكتشا باوي زريغ دونك ما يلحم راه معني واش صار الحرام اسف كي خصنا الدراري سنا غادا الهريس دريمن كيسنا يسفو قاسي اش تلقاو ندقارا استدير ما الا وين تبعني كما تورا غاستيني بيتيتر يهدر كان مي والله العظيم ان جور وكتوظن وانا يوظن الصنف هادي يجي الحقيس هذه السارة من الخير وياض كل سوا اكس اي كراب بوين راه يوظن il va trouver un moyen سيني والله العظيم مسكين il va trouver صدري justification اللي هو لافوكا بوين كي يبظن سيني بتر كي يبظن هذه يجي الحقيس ما يتفدي الحاجة ويا روساند اسكسني هيتش تثاروا روحت فور فيكتشيث اشارة يغلى ثابري ما يزرع باللي نسكس نخدع باللي سيدي ربي سيدي ذي مليار ازكي كان والله العظيم يتمثل نرد يعيش دونز ان فيليسيتي توتال دونز ان بونور توتال ناهيون إنك عمر الخيام جوث هضرين إنك souris au destin qui te frappe, il ne frappe personne. Et si tu vives dans une paix permanente, si tu veux vivre dans une paix permanente, souris au destin qui te frappe, mais ne frappe personne. Souris au destin qui te frappe et ne frappe personne.
ما إلا تبغى تعيش دونز dans une paix permanente sur le destin qui te frappe, il ne frappe personne. هذا صدر يعني الهضور ديال سؤالا ديال القرايه كل قرا شويه يستعمل المرام يحق ربك خاص زاد هاد فاصون مثلا واش يمكن هي دايا كيغدو فيها تسويع تتلقى غير بلي سنا كلش مي يمكن يفوق دانشتا او faire d'Einstein voilà ou faire d'Einstein et puis je crois et puis je suis heureux. La présence كتسوى l'après seulement servir aimer éclairer دافضي مانيش أينوك فوف تقلب لا سيونس يشتيني الصعيد دافضي مانيش الصحاش العقلي دافضي مانيش التفيض je n'ai pas fumé la moquette دافضي مانيش التفيض دافضي مانيش tu respires dans l'eau دافضي مانيش tu manifestes des idées une imagination هذا فض باللي أتبغض الحاجة تجبدها وراك أمدير خطر والسعادة الطمع اني مثلا ندغل بس كي نصدر الطمع اني ندغل صافي دير الا وقع خدم لي دودان خاطر هي دي دودان ان بو سوفت مي اباركيني الا محن نحميشي وتيكلت اي ما انا ودوط انا كاين دخلي تخدم تقدر بهذا فلاش كي نخرج دوت لي كارت راه سوا هنا كي نخرج له نقص دغل يخدم كي نبغوا الحال الحال نيغد دافضي مانيش تفيض دافضي مانيش ترسبيري الكوامان دافضي مانيش ترسبير دافضي مانيش تشين ليميار تخدم وتفرحض وي دافضي مانيش مي الخاطر دوينا غير فريديش دوينا فايف الحوض قفريد ني طفل فريد ني زرب لا كوريبسيون تفوح يزمالك يكورامبي ويون باسكو طفل فريد تافات افريد تافات فريد الفهامة افريد تافات فريد السفوغ ونار تافات وذا فريد يتكن تافات هاثن c'est-à-dire le but يون يفقن كل شوارقي le but يون يفقن شوارقي هاث استدر أمشي راجلي أذي يغالي السلام ما لا غيدري من أسيني ذنك يدري من أذي يغالي السلام ما لا لهنا غاسيني ذنك ذي لهنا أذي يغالي السلام ما لا أيلا أسيني ذنك ذا إلا ذنك ذا الربح اتشث ذنك ذا السوم شلحث سكنفث بور فيك تشث ما كنا تحفظ الجدود وتقرا غير تحضر كيما نون دينا طهرات كيما نون وما دينا نهضر هاكي ما نبوال بروني سوان دو فو اي دي زوتر طهرات كيما نون هو اللي وارد هاكي فكا غوان ثلاث جاون هنا الخيرات كي تنظم